التقينا من جديد أيها الأصدقاء بفكرة جديدة أننا نطلب برمجة إيقاف أو إغلاق الملف الإكسل في توقيت معين. هذه البرمجة تطلب مننا one time value عندما يكون التوقيت الساعة 10:33 يطلب تنفيذ البرمجة التي تقول هذا الملف يغلق مع حفظ. طبعا ملف الإكسل الآن هو مفتوح ونحن الآن الساعة 8:16. نطلب تنفيذ الساعة 8:17 وسوف نرى أن الملف سوف يغلق عندما تتحدد هذه الفترة الزمنية. هذه الفترة الزمنية لنراها تم التنفيذ. هذه الرسالة تظهر عند الحفظ. تم إغلاق البرمجة، تم إغلاق هذا الملف وتم حفظه. في هذه الحالة نحن حصلنا على برمجة تقول أن في التوقيت المناسب في التوقيت 8:17 يستدعى هذا السطر الذي يعطي أمر إغلاق وحفظ الملف. جيد جدا هذا السطر يفيدنا في أمور كثيرة للتحكم أكثر بعمل المستخدم. معكم مبرمج جورج جوزيف كاسلرسون. كل يوم جديد لدينا فكرة جديدة. نحاول تغطية جميع الميزات الموجودة في اليوتيوب التي تعطي أفكار جديدة، نأخذها ونبرمجها من جديد لنعود ونعرضها لكم بهيكلية مناسبة وأفضل من التي تم عرضها. نلتقي غدا إن شاء الله.